Allô, Iba, tu m'entends? Iba المتمسك. Oui, Oui, tu m'entends bien. تيبان لك دابا l'écran مزيان؟ oui, maître. تيبان مزيان الكتابة، انت غنكتب دابا تتبان لك. Oui, oui. صافي يلا ميرسي. Asma, tu peux activer s'il te plaît le son avec le micro باش نسمعك واش مزيان تيبان لكم مزيان ولا non. Si tu m'entends, s'il te plaît. أنس باروكي. Oui, دابا كيبان. تيبان آه. تيبان ودابا الكتابة كتبان في الإكران ياك؟ كتبان. صافي قبيله تقطع، دابا قبيله تقطعت الكونيكسيون، داكشي علاش ردي هاد الكونيكسيون ما تما لباباها. حيدوا عفاكم لي فوالا، حيدوا ديزاكتيفيو الكاميرا. صافي انس نكملوا. صافي نكملو. اوكي، صوتي مزيان، صوتي كيتسمع مزيان. اه الله يرضي عليكم كيبان. نتوما كاملين. شوف الا كان الصوت مزيان والكتابه مزيانه طابيو دابا 5 5 في الكونفرساسيون. كلشي تيبان صافي. تري بيان وصبروا، هادشي اللي كاين، الكونيكسيون المغرب ديال الاتصالات هادشي اللي كاين. فوالا ما علينا غير نصبروا. ميرسي، شكرا مزيان. تيبان دابا، تيبان زكريا، ميرسي. شكرا لكم نتوما كاملين صبرتوا معنا. سي بون. الوغ دابا نناقشوا هذه المساله ديال لو مينيموم. ما معنى مينيموم ماكسيموم دابا باش نتفاهموا عليها؟ الوغ لا فونكسيون ملي كدير لا فارياسيون ديالها، باردون، غادي ناخذ واحد ليكزومبل ديال مثلا هاد لا فونكسيون هادي. بيان سور في لي كور راه كديروا نتوما لي كورب في ليستوار جيو اكسيتيرا. دونك تيكون عندكم دي سومي، تيكون واحد دي سومي هنايا، وتيكونوا هنا دي بوين اللي تيكونوا لتحت والفوق. صافي. مثلا اون سوبوز بان هذا هو لا كورب ديال واحد لا فونكسيون. مثلا غنسوبوزي بان ليماج، هاد ليماج ديال هاد لو سومي هنا 1 هي 2، وهنا ليماج ديال هنا مثلا افترضوا 1 2 3 4، مثلا ليماج هنا 4 افترضوا هي 3. صافي. وليماج ديال هنا 1 2، مثلا هنا ناخذ مثلا 2 et demi،
ولا 2 et demi جوج ونص مثلا نفترضوا بان moins 3 صافي. الوغ هنايا اون بو دير في هذه الحاله دونك لو غراف كيعطينا مباشره دي زانفورماسيون على هاد لا كورب هادي. نقدروا مباشره نقولوا بان 2 هبه المتمسك حيده بنتي عافاك الكاميرا ما تبقاش تلعبي في التليفون. داكور. الوغ هنايا عندنا 2 دونك كي قلت لكم دابا عندنا ليماج دو 1 هي 2 هاد 2 هذا سي ان سومي وحتى هذا سي ان سومي. داكور. دونك في هاد الحاله هادي اون بارل دو تنهضروا على لي زيكستريموم دون فونكسيون. اكستريموم بالعربيه تنقولوا المطارف. اكستريموم دون فونكسيون. شنو هما لي زيكستريموم؟ tout simplement هما les plus grandes valeurs ou les plus petites valeurs اللي ممكن qu'une fonction peut atteindre. d'accord. دابا هنايا لي زيكستريموم كينقسموا لجوج الاقسام. كاينين دي ماكسيموم ولا كنقولوا دي فالور ماكسيمال وكاينين دي مينيموم ولا فالور مينيمال بحال بحال. داكور. نقدروا نقولوا لهم ماكسيموم ou bien نقدروا نقولوا فالور مينيمال. max bien sûr وهنايا فالور مينيمال. ملي كنهضروا على هاد لي فالور qu'une fonction peut atteindre كنهضروا دونك هنا بزاف عندنا دي ماكسيموم on parle de minimum relatif نسبي. un maximum relatif ou bien un minimum relatif. ما معنى ذلك؟ معنى ذلك ان هذا المينيموم ولا هذا الماكسيموم اللي كنهضروا عليه ماشي هو اكبر واحد ولا دونك هذا غيكون هو الكبير ولكن هي في واحد الانترفال معين. يعني هاد لا فالور هادي غتكون هي الكبيره هي هنا بيان سور باسكو كاينه وحده اكبر منها. لاحظتوا معايا؟ داكور. دونك في هذه الحاله شنو غادي نقولوا؟ غنقولوا 2 est une valeur maximale de f de la fonction f sur مثلا sur l'intervalle ناخذوا هذا الانترفال هذا من هنا لهنا هي مثلا من 0 ل 2 sur l'intervalle 0,2 يعني la fonction في l'intervalle 0,2 ها 0 ها 2 la fonction هنايا donc la plus grande pardon valeur que peut atteindre l'image. donc ملي كنهضروا على valeur maximale et minimale bien sûr كنهضروا على image. c'est une image. d'accord. l'image donc l'image la plus grande image il y a 2 ولكن هذا الشيء راه c'est vrai ce n'est vrai que sur un intervalle. d'accord. في le domaine ماشي في le domaine de définition كامل. يعني كاينه une valeur وحده اخرى اكبر منها. d'accord. ونقدروا نزيدوا une information نقولوا هاد 2 est une valeur maximale ونقولوا f atteint كتوصل لسيت valeur atteint cette ou bien ce maximum كتوصل لهذا الماكسيموم فين en x في الاوفسول اللي هو x égale à 1. يعني كتوصل لاكبر الاوج ديال في هذا الانترفال الاوج ديالها في x égale à 1. d'accord. et de même pour l'autre de même donc on peut avoir plusieurs. دابا واحد القضيه عاوتاني هضرنا دابا على ماكسيموم ريلاتيف مينيموم ريلاتيف غادي نهضروا على دابا على لا بلو غروند فالور اي لا بلو بوتيت فالور. اكبر هاد لي ماكسيموم ريلاتيف كلهم اكبر وحده فيهم في هذه الحاله غادي تكون هي 3 ودوك لي فالور مينيمال اصغر وحده فيهم هي موان 3. dans ce cas on parle d'une valeur d'un maximum absolu. d'accord. maximum absolu ou bien un minimum absolu مطلق. يعني هو اكبر واحد هنا. يعني ملي كنهضروا على absolu ça veut dire sur le domaine كامل. يعني sur le domaine كامل شنو هي la plus grande valeur شنو هي la plus petite valeur. d'accord. donc في هذه الحاله شنو هو le maximum absolu le maximum absolu هو 3 elle est atteint en x égale à 4. شنو هي le minimum absolu هو moins 3 elle est atteint en x égale 2,5. راه بالنسبه للغراف هاد ليتود غرافيك راه ساهل انك تحدد لي فالور مينيمال ماكسيمال. المشكل اللي عندنا دابا هو اننا كيفاش نخرجوهم هاد لي فالور مينيمال ماكسيمال الا عندنا اون اكسبرسيون بحال دابا هادي مثلا. كيفاش نعرف
شنو هي اكبر قيمه وشنو هي اصغر قيمه ممكن ناخذها. الوغ دابا غادي نخلي الفرصه اللي رفع صبعو مثلا اللي عنده شي سؤال في هادشي اللي شرحت دابا. شكون اللي بغى اللي عنده شي سؤال. سينون في الكونفرساسيون تابي 555 بان راه كلشي مزيان عاوتاني. اون افونس. صافي مزيان. داكور. اذا حتى واحد ما عنده سؤال ياك؟ نشوف لي كونفرساسيون. سي بون. دونك بدر، كاين بدر ايت الحاق، كاين سي بون مزيان برافو. ملي فهمتوني راه سي تري بيان. دونك نرجع، اسمحوا لي عفاكم، نرجع دابا. الوغ غادي نقرا عليكم لا ديفينيسيون ou la propriété, alors, soit f une fonction numérique, le domaine de définition, d'accord. On dit que f de A est le minimum, ou bien la valeur minimale de f sur cet intervalle i. Alors, كيما درنا عقلتو في لا باريتي اكسيتيرا، دابا بلاتي باش نتفاهموا معايا مزيان غادي ناخذ هاد لا فونكسيون هادي. دونك هذا غادي يكون ان ماكسيموم، ان ماكسيموم سور، نفترضوا باننا خدامين على واحد الانترفال غنسميه الانترفال اي. مثلا نفترضوا هذاك الانترفال غادي يكون هو الانترفال ا بي في هذه الحاله. داكوغ. الوغ دابا هاد لاسبي هذا جيومتريك بغيت نقلو انا لالجبريك، للحساب الجبريك. بغيت شي حاجه اللي بالحساب تعطيني هاد لو ماكسيموم، ما معناه. الوغ تو سامبلومون غادي نفترض هنا مثلا باردون، غادي ناخذ دونك هاد الانترفال هذا اييه، وغادي ناخذ انا هاد لو بوين هذا غنسميه ا. دونك هنايا في هاد الحاله هاد ليماج دو ا اف دو ا غتكون هي لا فالور ماكسيمال ولا لو ماكسيموم سور هذاك الانترفال اي. اذا ما معناه؟ معناه ان pour tout x في ذاك الانترفال اللي هو اي، pour tout x الا خديتي اي اكس هنايا، لاحظوا معايا خديتو، الوغ ليماج ديالو كتكون دائما f de x كتكون دائما inférieur ou égal à f de a. يعني كاع لي زيماج ديال هاد لي زيكس اللي كاينين في هاد الانترفال ne peuvent pas pardon dépasser هاد f de a. دونك الا استطعت انني نبين هاد العلاقه هادي بالحساب، مثلا الا قال لك montrer que 4 est une valeur maximale ولا minimale، يعني خصك تبين بان كاع لي f de x كلهم لي زيماج صغر من 4. دونك يمكن باش تبين ان هذا صغر من 4، دونك كاين بزاف ديال لي بوسيبيليتي، سوا افيك لا ديفيرونس نبينوا مثلا ان لا ديفيرونس اصغر من صفر، نشوفوا نحسبوا الفرق، ولا الطرق العاديه ديال التاطير ولا عفوا ديال الترتيب باش نقارنوا المقارنه ديال العددين، لا كومباريزون ديال دو نومبر. داكور. الوغ باش ما نبقاش انا خدام في تيوريك غادي نعطيكم ان اكزومبل. اذا غادي باردون غادي من جديد غادي نعاود نفتح اون نوفيل فونيتر وغادي نخدم عليها. دونك لابليكاسيون غادي ناخذ واحد لابليكاسيون، تبع معايا عفاكم، تبع معايا. دونك l'application est la suivante ونرجع لديك l'application الاولى. قال لك soit f une fonction numérique définie sur R par هذا. اولا calculer f de 1. donc f de 1 c'est très simple, il y a 1 au carré moins 2 fois 1 plus 5, il y a moins 1 plus 5, il y a 4. Voilà. إذا السؤال الموالي هو montrer que pour tout x appartient à R, f de x est supérieur à 4. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais calculer le. Donc, en soit x appartient à R, on a
Donc, on va calculer la différence ديال les deux. أحسن طريقة باش تبين أن عدد كبر من عدد هو تاخذ الفرق بيناتهم هنا في l'expression. Donc, x carré moins 2x plus 5 moins 4 donc est égal x carré moins 2x plus 1. D'accord. وهذه شنو هي؟ هذه c'est une identité remarquable اللي هي x moins 1 le tout au carré. وكيف كنعرفوا حنا لو كاري دائما كيكون بوزيتيف. دونك هذه بتكون اكبر او تساوي صفر. علاش او تساوي؟ لان الا كان اكس ايكال 1 راه بتعطينا زيرو. المهم حنا عندنا هذه بوزيتيف. دو اون كونستات كو اف دو اكس بما ان هذا الفرق موجب دائما اذا اف دو اكس اكبر من 4. وهادشي اللي قلنا قبيله. دونك كيس كون كونستات؟ اون كونستات بعدا بان هذه نو دون اون انفورماسيون اللي هي دونك غنقولوا بان اف تنقولوا est minoré par 4. Minoré par 4. Donc, c'est-à-dire هي اللي كبيرة. F هي اللي كبيرة. وتنقولوا بأن 4 c'est un minorant. D'accord. ولكن d'après la première question لاحظنا بأن هاد 4 راه c'est une brasse ou c'est une image. Donc, il fait partie de la courbe. إلا رسمنا هاد la courbe ديال هاد la fonction la fonction اللي عندنا هنايا دونك راه l'image ديال 1 donc قلنا هي 4. Donc la fonction, il passe par avec le point, par AD4. Donc AD4 عنده ce qu'on appelle un antécédent. Alors, donc, et puisque f de 1 est égal à 4, d'accord, donc, il y a f de 1, donc, tout simplement, donc, f, ou donc, le 4, pardon, 4, fait الحالة est un minimum, est une valeur minimale de la fonction minimale de f. بلاتي نوضح، عرفت غادي تكون هذه ما واضحاش مزيان، واخا تابعوا معايا عافاكم، انتبهوا معايا. غادي ناخذ هاد لا فونكسيون هادي، داكوغ، وغادي ناخذ دونك هاد لا فونكسيون هنايا. je vais prendre ici l'image de 1 هي مثلا 2 وهنايا غادي ناخذ 1. داكوغ، لاحظوا معايا هاد لا فونكسيون هادي كاع لي زيماج كلهم هاد لا فونكسيون هادي كاع لي زيماج كلهم كبر من 1. هانتوما اي اكس خديتي اف دو اكس دائما غتلقاه كبر من 1 ياك. دونك اف دو اكس اي سوبيريور ا 1. هادي الي كوريكت، هادي صحيحه، لان هانتوما كاع لا فونكسيون كلها لي زيماج كلهم كبر من 1. ولكن السؤال اسكو 1 جو بو دير في هذه الحاله بان 1 هاد لا فالور 1 est une valeur minimale. الجواب لا، لا ماشي مينيمال. هذه ماشي فالور مينيمال. علاش؟ لان هاد 1 ماشي هي ليماج ديال شي نومبر. داكوغ. Et ensuite aussi on peut dire بان f de x كبر من 2. كاع لي زيماج كلهم راه اصغر ايماج هي 2. واش نقدر نقول بان 2 فالور مينيمال؟ وي فالور مينيمال. علاش؟ لان لا فونكسيون كتوصلها، كتقيس هذاك لو بوين، كتقيسها كتوصل لهاد لا فالور هادي لاتان. تنقولوا الى اتان سيت فالور مينيمال، ملي كتوصلها دونك سي اون فالور مينيمال هاد 2. وهادي سي با اون فالور. دونك اش نقولوا على 1 في هاد الحاله؟ كنقولوا عليه جوست سي ان مينورون، ولا تنقولوا بان لا فونكسيون اي مينوري بار 1. تو سا هادشي اللي ممكن نقول. راه حتى هنا الي مينوري بار 2، ولكن ما يمكنش. ولكن هنا نقدروا نقولوا بان 2 est une valeur minimale de la fonction 2 لأن 2 براسها راه ليماج ديال شي نومبر. دونك ليماج بحال هنا ليماج ديال 1. داكوغ. يلا اللي عنده شي كيستيون يرفع صبعو نشوفوا واش فهمتو مزيان. اللي عنده شي كيستيون ممكن يطرحها. اليزي. C'est bon? Je continue. Converser. يلا سي الا كنتو فاهمين طبيو هاد المره باش نشوف واش فهمتو مزيان ولا لا. هادشي اللي هضرت عليه.
هاجر بدر مزيان très bien très bien bravo très bien صافي alors qu'est-ce que vous déduisez je déduis que هنا 4 هنا c'est un minérant c'est aussi une valeur minimale علاش لأن 4 يعني je dois m'assurer بأن هاد la valeur هاد المينورون je dois m'assurer بأنه image ديال شي nombre d'accord image ديال شي nombre يلا donc on va retourner à l'exercice باش نشوفوا شنو alors les questions اللي عندنا وغادي نخلي شي واحد دابا alors شي واحد شي متطوع يكمل لينا l'exercice لأن درنا لو دومين وبقى لينا جوست بقى هذا وصلنا للماكسيموم relatif etc دونك ها هو l'exercice يلا شكون اللي بغى يكمل معنا نديرو لابليكاسيون يلوفي لا مان يلا ليزي تحركوا شويه عاونونا هاد لو لايف سي بور فو اليزي لو دومين قلنا هو ار ياك بغينا قال لك مونطري كو ان ايت ان ماكسيموم يعني خصنا نبينو بان اف دو اكس دابا ان هو لي ماكسيموم يعني اف دو اكس صغر من واحد داكوغ سي تري سامبل نشوف اسماء رفوش يلا اسماء السلام عليكم الو الو يلا نشوفوا وي وي انس tu m'entends وي وي أستاذ. يلا دابا فهمتي شويه هادشي اللي كتبت لي قلت دابا اللي شرحت على الفالور مينيمال شوية ماكسيمال أستاذ، ماشي مزيان، ولكن غادي يبان لينا مع لي زيكزومبل. داكور دابا يا بلاتي باش نتفاهموا الا قال لك montrer que A est une valeur maximale اها دونك بلاتي حنا كنقارنوا اف دو اكس مع ان. مع داك A شكون اللي غيكون كبير فيهم اف قرا مزيان A est un maximum ماكسيمال ان هو اللي بيكون كبير. اي تري بيان وقال لك sur le domaine يعني انا ماشي سيغ ان انترفال دونك خصنا فوالا دونك يعني بحال غادي نترجموا حنا هذا السؤال غادي نقولوا il suffit donc on montre que يعني quel que soit x appartenant à R f de x inférieur à 1 اه d'accord ولكن هذه ما كافياش خاصنا نبينوا بان هاد 1 براسو راه ايماج ديال شي حاجه خاصنا نقلبوا عليه غنديرو اف دو اكس تيغال ان. فوالا حسن جدا غادي نحلوا المعادله f de x est égal à 1 صافي نخرجو اكس. تري بيان واخا هو هنايا صراحه داروا لنا الخدمه ولكن اه معليش يلا كومون اون فا مونطري دونك هذا السؤال مونطرون كو دابا لاحظتي معايا دابا حنا ولينا غير الحساب ولا بلا جيبريك ولينا كنعرفوا شكون هي الماكسيمال والفالور مينيمال لان ما عندناش من غير ليكسبرسيون د لا فونكسيون اه يلا دونك اش غنقولوا اون نديرو موان اكس او كاري بلس دو اكس تيغال ان. لا قبل نبينوا بعدا هادي نبينوا بعدا اه ان اف دو اكس صغر من واحد دونك غادي ناخذوا لا ديفيرونس نحسبوها نديرو هي اش موان اكس او كاري بلس دو اكس موان ان. تري بيان دابا هادي خصنا نبينوها كي لي لو سين ديال هاد ليكسبرسيون كيفاش خصنا نبينوها ولا نعرفو لو سين. لان دابا دابا حنا بغينا نكومباري انت اسمح لي بغينا نبينو بان ا صغر من بي اذا كيفاش خص يكون ا موان بي بي خاص يكون صغر من صفر. تري بيان ايوا راه لا ميم شوز دابا هادي هي ا وهادي هي بي بحال آه. يعني خصنا نلقاو هاد الشيء اللي لقيناه هنايا نلقاو حتى هو صغر من صفر نحسبو دلتا. نحسبوا دلتا شوف الا بانت لينا من العين المجرده راه تقدر تبان لينا شي ايدونتيتي ماركابل حتى الا ما بانت ليناش نديروا دلتا صافي نشوفو.
نفترضوا ما بانت لياش Ouais. اسيدي انا كاع ما بانت لياش ايدونتيتي ماركاب، نمشي معاك في هذه المساله، يلا نديروا دلتا. عطيني دلتا شحال هي؟ بي كاري موان 4 ا سي هي شحال؟ هي 4 هي 4 موان moins 4 فوا هنا ا هي موان 1 سي هي موان 1. اعطيني لا ريبونس شابه تكون. moins 4. هي دونك 4 4 موان moins 4 هي 0. زيرو. شوف عقل واحد القضيه، شتي دائما الا لقيتي زيرو عارفه راه ايدونتيتي ماركاب. داكوغ. ديما. لان تتكون لا فاكتوريزاسيون ديالها كتكون فيها اكس موان بي سور هنا ا فاكتور سور او كاري، دونك غتكون ايدونتيتي ماركابل. إمم، صافي ماشي مشكل. شنو هي لا سوليسيون ديال تعطيني السوليسيون اكس زيرو؟ هي موان بي على 2 ا. 2 ans. هي شحال؟ موان 2 على على موان 2 moins 2 هي هي 1. 1. يلا نديرو الطابلو دو سين. الطابلو دو سين ديال هذاك البولينوم ديال موان اكس كاري بلس 2 اكس موان 1 نديرو موان moins انفيني l'infini. بلس لانفيني وهنا 1. شنو هو هاد لو سين اللي غنحط هنا ونحط هنا؟ Le signe de A ou le signe de اتونسيون، هادي راه بولينوم دو دوزيام دوغري. هنا غيكون دائما signe de A بجوجهم. سين دو ا سين دو ا بجوجهم. حسن صافي. دونك هنا سين دو ا سين دو ا بيكون عندنا شنو هو لو ا؟ لو ا هو موان 1 يعني ماشي moins دونك موان موان. اذا كي داير هاد إمم، ليكسبرسيون هادي كي غادي تكون توجور نيجاتيف، بتكون اما toujours نيجاتيف négatif. اما نيجاتيف ستريكت اما نول ياك. آه، دونك بتكون non inférieur égal à ou 0. égal à 0. Donc équivalent à dire que Ouais. f de x inférieur à 1. Alors راهي إمم، من هنايا راه حنا اون فيت اون ريزولو، راه فاش درنا دلتا راه حلينا فوقاش غتكون هذه كتساوي ليماج ديال كتساوي 0. الوغ شنو هو لو نومبر إمم، اللي غيكون؟ شنو هي لا سوليسيون؟ هي هذه، هي اش؟ هي 1. لأ، راه اف دو الا حسبتو اف دو 1 غتلقاوها هي 1. إمم، اف دو 1 هي موان 1 بلس 2 هي هي 1. 1. هذا براسو هو دونك نقدروا نقولوا بان اف دو اكس انفيريور او ايغال ا اف دو 1. إمم، donc 1 est un max. تري بيان. دونك 1 اللي هو اف دو 1 ولا 1 ديريكتومون est un maximum de la fonction. يعني كاع لي زيماج اف دو اكس كلهم صغار ما تيفوتوش 1، تيوصلوا لحد ال 1 وتيهبطوا إمم، sur maximum de f ماشي de f de x sur r sur le domaine اللي هو r. دابا واضحه مزيان شويه مزيانه؟ راه ساهل صافي هادشي مزيان. اللي كاين. كون بغينا مثلا مينيموم اش غادي نديرو؟ غادي تعكس لي f de الترتيب x كبر من كبر وغادي خصك تلقى هادي بوزيتيف آه، وصافي اتفقنا. oui، oui. هي واحد الحاجه الله يرضي عليك، الا بينتي مثلا ان اف دو اكس مثلا كبر من 4، واش أها، يمكن لي نقول هي هذه بوحدها اللي عندي، واش يمكن لي نقول بان 4 هي اون فالور؟ اسمع اش نقول فالور، يعني براسها محسوبه مع لا فونكسيون فالور مينيمال. واش هذا الشيء صحيح؟ واش هذه كافي؟ هذه واش كيفاش؟ واش الا عندي اف دو اكس كلهم كبر من 4 واش كافيه نقول بان 4 هي اون فالور مينيمال؟ لأ. ما كافياش. غنقول لك علاش. شوف معايا، لان لا فونكسيون كي قلت لك قبيله اهم، تقدر تكون ها انت راه ها انت بحال مثلا هاد لا فونكسيون اللي رسمت كلهم لي زيماج كلهم لا فونكسيون فوق من خاصنا فوق. نشوفوا l'image ديالها دابا باش واش تكون c'est une هادي image. واش يعني واش هاد لا فونكسيون هادي واش هاد لا كورب واصله لهاد لا فالور؟ واش الى آه، اتان هذا هو تنقول انا هاد لو فيرب هذا اتاندر، واش إمم، واصله لهاديك لا فالور؟ إمم، داكور. دونك هادي بوحدها ليست كافيه، اذا خصنا نشوفوا خاصنا 4 نقول واش بأنها هي image. ايماج ديال شي حاجه. الا كانت فعلا ليماج مثلا بحال هكا 4 مثلا ليماج دو زيرو مثلا، دونك فريمون راه خاصنا 4 نقولوا في هذه الحاله تنقولوا سي اون فالور مينيمال. صافي إمم، سي بون مزيان. تري بيان. شكرا ولدي، شكرا انس. نخليو شكرًا. الفرصه الاخرين. شكون اللي بغى يرفع صبعو باش يكمل لنا لو تو دو فارياسيون؟
خدم لينا لو تو دو فارياسيون يلا. هبة أي تحيات. هبة أي تحيات. Tu as la parole. يلا مع ندى غادي ناخدو Bonjour maître. بونجور صافا. واش واضح هادشي اللي قلت Oui. دابا؟ واضح مزيان. مزيان. هاد لا فالور مينيمال ماكسيمال كيفاش كنبينوها ان اف دو اكس كبر ولا صغر من ديك لا فالور، مزيان. وبان لا فالور هي ليماج ديال شي حاجه براسها. يلا دوزو لوتر. عطيني عفاك قيدتي لا فونكسيون عندك؟ لا فونكسيون لا شي لا قيدتها؟ ما قيدتهاش عندي لا. يلا قيدها باش نكارديو عفاك. هي صافي هي موان اكس كاري بلس 2 اكس. يلا عطيني دابا حسبي معايا لو تو دابا كي غنديرو لو تو. Donc on a t égale à f de b moins f de a sur b moins a. Yeah, très bien. غادي نعوضو غادي نديرو كتساوي moins b carré plus 2b moins a carré plus 2a sur b moins a. Très bien. بلاتي اسمحي لي ندير بعدا المقدمه سوا a et b من r avec bien sûr دائما ما تنساوش عفاكم هذا a différent de b باش يكون هذا الشيء ديفيني. اذا f de b moins f de a على b moins a ونعوضو ياك بنتي. هي moins b carré plus 2b moins a carré plus 2a sur b moins a. Très bien. Ensuite نحيدو الأقواس غتبقى عندنا t كتساوي moins b carré plus 2b plus a carré moins 2a sur وغادي نسبقو ناقص نعم. ونديرو a moins b. فين؟ نضربو في ناقص في الفوق ولا لتحت؟ في التحت. لتحت. بغيتي انت ترديها a moins b. بوركوا؟ يعني شنو الهدف؟ يلا واخا ماشي مشكل. باش من بعد. واخا. باش نعم. نختزل من بعد. هو من الفوق. دونك عندنا متطابقة عامة هي a أس 2 ناقص b أس 2. حسن. دابا جي جمعت هاد الجوج هادو اللي متشابهين كنجمعو دوك اللي متشابهين مع بعضياتهم. بلس 2 بي موان 2 ا. هادي او كاري. كملي. هي a ناقص b عامل لي a زائد b. تري بيان. وغادي نعملو بناقص جوج. تري بيان. وهنا موان 2 باش نسبقو باش تولي عندي ا موان بي. ها انت موان 2 ا وهنا موان 2 فوا موان بي هي بلس. وغادي نختزلو ب a موان b. الا اختزلنا دابا بحال لا ماشي غنختزلو تنعملو ب a كلشي موان b وتبقى لنا هكا a زائد b موان 2 تري بيان sur moins a موان moins بي. b. تري بيان. دونك هنايا عاد نختزلو غتبقى لنا moins a moins b plus 2. تري بيان. فوالا الله يرضي عليك حسن. نشوفوا لا ريبونس واش هي هذيك. هي هذيك هما سبقوا ديك دو حنا نقادو عليهم كما بغاو راه بحال بحال سبقوها. برافو. يلا دوزي دابا ليتودي لي فارياسيون. عطاوك لي زانترفال. شتي قلتها لك تيقول ديما كيعطيوكم لي زانترفال. اذا sur 1 plus l'infini هي on a a est A et B supérieur donc égale. a et b supérieur ou égal à 1. تري بيان. وداك النهار قلت لكم هنا ما كنكتبوش هذيك بلس لانفيني ما كتكتبش صافي. هنا هي كتعمر لان ضروري الانترفال خصني نكمل لا بور الاخرى. ولكن هنا راه باينه بان راه ما كتحدد حتى شي حاجه هي بلس لانفيني. اذا و بي كبر من 1. ensuite donc il y a moins a supérieur non moins a inférieur ou égal moins 1 et moins b inférieur ou égal moins 1. تري بيان. دابا حنا ضربت في الموان وقلبت الترتيب. ensuite donc moins a moins b inférieur ou égal moins 1 moins 1 يعني غنجمع طرفا بطرف بتولي موان 2. جمعناها جوج وجمعناها جوج حسن. غادي نزيدو جوج بتولي لنا donc 0. 2 moins a moins b هي هذيك inférieur ou égal à 0. Très bien. donc t inférieur ou égal à 0. هذا هو التي. donc f
Et F décroissante. est décroissante Très sur bien. 1 plus l'infini. الله يرضي عليك. حسن جدا. Sur 1 plus Euh, l'infini. حسن. Ensuite. sur l'intervalle Mhm. moins l'infini 1, on a أي. Mhm. A et B, moins A inférieur ou égal à اسمحي 1 لي et يا هبه B. نسولك اسمحي لي دابا هنا هاد اف هاد لا فونكسيون اف في الحقيقه شنو هي لا باريتي ديالها هنا ما سولونيش على لا باريتي ديال اف Ouais. ça veut dire بان لا فونكسيون يعني نقدر جو بو بريفوار بان لا فونكسيون ما غتكون ني بير ني امبير هاد لا فونكسيون هادي Ah oui. شتي نقول لكم Même, واحد القضيه franchement. غالبا لي بولينوم دو دوزيام دوغري ما تيكونوش بحال هادو موان اكس كاري بلس 2 اكس بلس ما تيكونوا ني بير ني امبير دونك هنا اوني اوبليجي باش نخدموا على لو دومين كامل نيتودي لو تو دو فارياسيون لو سين ديالو ياك Ouais. دونك غنديروا بلاتي اسمحي لي الانترفال كونتينيو دونك هنا ا بيكون انفيريور ا 1 Inférieur ou égal à 1 et B inférieur ou égal à 1. حسن جدا ensuite Donc, moins A supérieur ou égal à moins 1 et moins B supérieur ou égal à moins 1. حسن دابا اللي بلاتي اللي ما متباش معنا حنا لقينا لو تو دو فارياسيون هو هاد ليكسبرسيون حنا دابا كنأثروا هاد التعبير كنأثروه كنشوفوا لو سين ديالو تندرسوا ليه الاشاره ديالو اتفقنا هادشي اللي كنديروا تناخذوا او بي من كل مره كناخذوا من داك الانترفال اللي كيعطيونا وكنأثروا عادي كونتينيو تنجمعوا طرفا Donc, بطرف moins A moins B supérieur ou égal à 0. موان 2 Là, moins 2. هي ensuite Donc, 2 moins A moins B supérieur ou égal à 0. très bien Donc, T supérieur ou égal à 0. Donc, F est croissante sur l'intervalle moins l'infini 1. très très bien bravo moins l'infini et 1 حسن جدا واش طلبوا لنا لو طابلو دو فارياسيون oui Oui. dresser le tableau يلا donc on va dresser le Donc, tableau غادي نديرو moins l'infini 1 plus l'infini. Mhm. Le point les مهم maintenant هو le point le nombre 1 Oui. la fonction كي غادي تكون تكون croissante Mhm. ومن بعد décroissante. décroissante والimage de 1 راه هي 1 1. باش لاحظتوا معايا شوف هنا je peux vérifier vraiment بان 1 راه c'est une valeur maximale ou bien c'est un maximum باين Ouais. d'accord alors السؤال واش ضروري لا فونكسيون تكون عندها une valeur maximale et minimale الجواب غيكون لا d'accord الجواب غيكون لا مثلا نعطيكم exemple la fonction f de x égale x au cube la fonction x au cube التمثيل المبياني ديالها غيكون داير بحال هكا Impair. غادي تكون امبير اكزاكتومون واش هاد لا فونكسيون عندها شي فالور ملي كنهضر على فالور مينيمال وماكسيمال بيان سور ابسولو يعني لاحظوا معايا هنا il ne va pas s'arrêter راه هي كنوقفوا حنا ولكن il ne va pas s'arrêter non اذا غتمشي تنقولوا il va tendre vers plus l'infini وهنا il va tendre vers moins l'infini Ok. دونك هذه n'admet aucune valeur aucun extrême absolu تنقولوا في هاد لا فونكسيون صافي Oui. sauf si on se restreint se restreindre هاد لو فيرب هذا عقلوا عليه se restreindre هي نقتصر الا اقتصرنا اولا نحصروا العمل ديالنا في واحد الانترفال هنا مثلا في 1 2 هنا on peut trouver des valeurs minimales et maximales ولكن هي غولاتيف لان خدامين في واحد الجزء من لو دومين تيتسمى غولاتيف نسبي داكوغ Oui. فوالا اذا دابا غندوزو لابليكاسيون اون ابليكاسيون وقبل ما ندوزو لابليكاسيون غادي نسمح منكم لان راه سالات 40 مينوت غادي نصيفط لكم دابا الكود ودخلوا معايا عاوتاني صافي يلا ميرسي افو ندخلوا دابا بوغ لا ديرنيير بارتي من هذا لو لايف ان شاء الله